معنا اخت من المعتصمات توا قدام قناة تونس 7 باش تحدثنا شوية على الاعتصام والاهداف نتاعو وشنو الرسالة اللي تحب توصلها للاعلام. نقوم في مرحلة تصعيدية نظرا من فقرة من نتاعنا من معناها حرقوها المسيرة تاع المرة اللي فاتت، رجعوها بها مسيرة معناها خرجوا فيها سلفيين وتحريريين ونهضاويين وأجزوها المسيرة نتاعنا. اليوم كانت باش نعتصموا باش نوصلوا المطالب اللي احنا خرجنا بها. المطالب نتاعنا متلخصة في انها تجريد الاعلاميين الموجودين المتبرين المناسبين للمشروع، على خاطر متورطين في فساد مالي. En plus à part الفساد المالي، فما ناس جرموهم على خاطر في 13 في 14 جانفي حرضوا، عملنا برشا افلام، بثوا الفتنه، بثوا الاشاعات. هذوما ناس معناها قانونيا تنجم تجرمهم ومتعدين الملفات نتاعهم للقضاء. معناها غنى على الاجندات نتاعهم اللي واضحة الباينه. الاعلام هذه اعلام موظف، اعلام اجندات. حتى معناها رينا فيهم وجوههم بعد أسقطها الصحافة الغربية اللي هما وجوه صهيونية معناها في المسؤول. شوف شكون اللي قاعد يتكلم في التلفزة. فما ناس بلاتيني معروفين تابعين حزب فلاني وحزب فلاني وحزب فلاني. برشا معناها برشا تابعين لليساري الانتهازي، لليساريين البرجوازيين. الجمعة اللي فاتت حرقونا المسيرة نتاعنا، خرجونا اللي احنا معناها مدنيين، معناها خلفيتنا اسلامية، نغاو في المواطنة. هو سامحني يا ساره، الجمعة اللي فاتت قالوا بضع المئات من حزب التحرير وحزب النهضة. اي فعلا. عندك صحيح ولا لا؟ وعندك شي nombre exact؟ انا سمعت اللي هما 60000. هما فاقوا ال 20000. معناها كي تجبدها تصويره انت تعرضها على خبير تعطيك ال nombre اكثر من 20000. مش فوتوشوب اكيد. في الاخبار اكيد، في الاخبار نتاع 8 قالوا قريب 3000، في الاخبار نتاع نص الليل ولاو بعض المئات. شوفت في اعلام الاشاعات واعلام المغالطة معناها، فهمت معناها. المظاهرة نتاع الاتحاد، عندهم مظاهره. حاجة اخرى اللي في ترجولي عملوها في التركيب، ما خرجوش في وسط العباد. معناها الناس اللي تكلمت sont des gens sélectionnés. اقصاء المواطن المستقل. انت كنت غبت في الفيديو في الروبورتاج تاع تونس 7 تلقاه الفيديو في تلقى وراها الكراهب والكل، معناها عملوه في التركيب. معناها هذيك ما تنجمش تكون شهادة اللي باش تقيس فيها. سامحنا، الجمعة اللي فاتت سمعنا اللي فما عدل اشهاد دخل تلفزه قناة تونس 7. شنو علاش وشو الرسالة اللي حاب يوجهها؟ لل groupe organisateur من شباب الثورة والفيسبوك، ناس خدمت وتعبت وجندت رواحها لل mouvement هذايا. بعد ما رانا كان الروبورتاج نتاع تونس 7 اللي خرج معناها سواها المسيرة نتاعنا. مشينا في اطار حق الرجاء، كان معنا عدل منفذ، مشينا تكبير. لحظة أمان، نقص عليك لحظة بركة ونسجلوا أول المشاهد، أول خيمة، بس أول خيمة حتى يبقى طلع. هذه أول خيمة باش تنصب، أول خيمة باش تنصب الاعتصام لإسقاط الإعلام النوفمبري في قناة تونس 7. تونس 7 هي هي، تونس 7 هي هي. يا اعلام عيب عليك، الثوار يخلص فيك. يا اعلام عيب عليك، الثوار يخلص فيك. قالوا الناس هذوما عطاونا مهلة، قلنا مجموعة من الطلبات وعطاونا مهلة. الطلبات ما يتوش على ذكرها، احنا عملنا بيان كامل ودخلناه وخلينا فيه ديشار يعمل روبورتاج ما يحكيش على طلبات. معناها الناس هذوما علاش؟ خاطر البيان نتاعنا محايد ماهوش مهدد، وفيه طلبات مشروعة. طلبنا باستقلال معناها الاعلام، ما طلبناش حاجات غير مشروعة. طلبنا بشفط معلومة تلزق على خاطر قاعدة تعطينا في produit غلط، تعطينا. عيب عليك الفاتورة. طلبنا معناها تعيين صحفيين معناها جدد معناها عن طريق معناها المناظرة العادلة من غير محسوبية، من غير تعيينات. فوقيه. طلبنا الناس اللي اكثر الناس اللي عندها فساد مالي في الاعلام، طلبنا انهم الناس هذوما يتحاسبوا ويتحال الملف نتاعهم للقضاء. طلبنا للوجوه المزندريه والناس المنافسين هذوما كيف يا خويا يجينا خلينا نتفرجوا في اخبار، احنا اخبار ما فيهاش واحد ذكرني بن علي. سامحني بصوتك، البارح par exemple في الاخبار في قناة تونس 7 المحررة شاديه خدير، فهمتني، ما تراش اللي هي بعدت على الحياد وما تراش اللي هي استغلت النشرة الاخبارية في تصفية حساباتها plutôt مع عضو من المجلس الوطني التاسيسي؟ نقول لك هما كلهم sans exception، ما كان حتى واحد محايد. كيف جزوا بالاسامي تلقاه كل صحفي عنده الحزب نتاعو، معناها ما question اللي تبع القصب واللي تبع ما نعرف شنو واللي تبع شنو، معناها الناس قاعدة تخدم في الاجندات نتاعها الخاصه. مع الناس اعلام محايد، مع الناس صحفي ياخذ يصور في الشارع، يصور معناها يقول لك صوره حيه بالباهي وبالخايب نتاعها، فهمت؟ احنا مش طالبين اعلام اليوم كي جينا نزل الحكومة هذه ما عملنا شيء هكاك باش نحيو 7 نوفمبر نحطوا 7 نوفمبر جديد. احنا طالبين اعلام محايد يجي يعدينا تصوير في الشارع كما هو. في كلمتين الاعلام كي هزينا مع المنفذ رفضوا حتى باش يتعاملوا مع المنفذ، معناها في تعاملوا بالتليفون. بالتليفون l'agent de l'accueil هو اللي استقبلنا، ولا بالتليفون قال لك لا ما نهبطش ناخذ معناها تمديد. في كلمتين الاعلام خدم الثورة ولا نجح؟ لا الاعلام هو مش معترف بالثوره، احنا صورنا فيديوها فتناه قال لك اما ثورة تحكي عليها، وهو اعلامي يمثل يمكن انا حسب راينا بالنسبة لنا يمثل الراي الشخصي، يمثل المؤسسة الاعلامية التونسية وكذا، اللا وطنية، فهمت؟ قال لك اما ثورة، وقال لك هذيك الاربع كعبات هذوك نسميهم شهداء، وبعد حطينا كاميرات قال يا خويا مع بن علي دبروا فيا، هكا قال لنا خسارة ما تصورتش. عندك شي الاسم بربك؟ الاسم عندك؟ عندك الاسم؟ الاسم السيد اللي قال بن علي. والله ما وصلنيش. على خاطر نفس الاشكال صارت في الاذاعة الوطنية، وفما واحدة قالت انا من ازلام بن علي واتشرف اللي كنت من نظام بن علي، ولو خيروني في اختياراتي المرجعية والفكريه لاخترت نظام بن علي. هذه في الاذاعة الوطنية، وقال كان تجوا تحاسبوني حاسبوني. يا ندرا احنا قادرين باش نحاسبوهم ولا لا؟ كيفاش باب الغالي؟ احنا ماشيين ونساعدوا، قادرين باش نحاسبوهم. شو قادر باش تعمل انت باب الغالي؟ انا مستعد باش نعتصم لهنا. لهنا باش نعتصم وبعد يعمل لا عنف ولا قوة ولا حتى شيء. رجال الحماية مجال حماية الثورة الكل القرار معناها هي تهتم بعملية التطبيق. فما اختار أكثر من هذا يا جماعة، فما اختار أكثر من هذا. الناس تحب ترسخ اللغة الواطية في التلفزة. التونسية جمعة شيء جبت لكم توفيق جلال بريد في التلفزة، راهو جلال بريد تفهموا. ما نرجعوش مؤسسة الإعلامية نتاعنا، احنا قادرين نساعدوا نساعدوا ماشيين في التسعير، المؤسسة الإعلامية نتاعنا. سامحني تسعير سلمي ولا حاجة أخرى؟ سلمي سلمي سلمي، على خاطر نعاودوا فما إذاعية قالت اللي احنا ميليشيات حزب معين، ما علينا في ذاك الحزب، قالت هدوني بالقتل على الفيسبوك وهدوني في القتل في الشارع. كذب، باش نقول لك هذاك عليه مش اشاعات، معناها مازال الوضع فيه اشاعات. هو اللي باش ينقل صورة تونس، تستغناو عليها تونس طبعا. يعطيكم الصحة، ربي يوفقنا إن شاء الله. الجميع.